السنة دي بتخلص والواحد اتعلم منها حاجات كتير، يمكن أهمها اللي هقوله دلوقتي ده بالنسبة لي، دي حياتي الشخصية وتجربتي الشخصية. بس أنا بتكلم بحيث إن لو حد عاوز ينجح أو عايز حاجة تديم معاه من خلال تجربتي أنا بقولها. أول حاجة اتعلمتها من السنة دي إن أنا لما أحب أعمل حاجة ما أقولش إن أنا هعمل، يعني اخلي الحاجه اللي انا عايزها او اللي في بالي جوايا مطلعهاش بره. اول حاجه لان الحاجه لما بتتعرف بتبوظ، وتاني حاجه لما الواحد بيحكي عن حاجه بتخلف معاه خالص يمكن طاقته بتقل. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. فانت اسكت، وحتى لما توصل وتحقق النتيجه اللي انت عايزها اسكت برضو، لان في ناس بتبقى مرقدالك وبيبقى يعني مستكترة عليك وهتحسدك وهتعمل لك مشاكل وهتوقف لك. ففي مثل كده استاذ عزيز عليا قالهولي، قال لي لو نجحت استخبى في الدور، ولو خسرت عرف كل البلد ان انت خسران. هو ده الصح على فكرة، وده اللي انا هعتمده بعد كده. فاي حاجة تحصل لك او اي حاجة انت ناوي تعملها ما تقولش لحد عليها. افتكر برضو ان انا مرة من سنة ونص كده قلت ان انا هشتري عربية. اقسم بالله اقسم بالله اقسم بالله اشتريت العربية ولحد الان لسه ما ركبتهاش، علشان اتعرف انا هعمل ايه. في حاجات كتيرة جدا في الشغل برضو، كام قضية كبيرة جات لي، حد معين عارف ان في قضية كذا كذا هتجيلي، والله العظيم ما جتلي ولا مسكتها وراحت لحد تاني خالص. هي طبعا ارزاق ونصيب، بس انت ما تتكلمش على الحاجة اللي انت عايز تعملها او الحاجة اللي في ايدك. اشكر ربنا واحمد ربنا، ودايما خلي نيتك خير. بس في ناس ما بتحبش الخير، في ناس حواليك يعني بيمثلوا ان هم بيحبوك بس مش بيحبوك، وللاسف هي مش بتيجي الا من القريب. يعني الغريب ممكن يتمنى لك الخير وعادي انت مش تفرق معاه، انما القريب ده هو اللي ممكن يستكتر عليك وممكن يحاربك، وهتلاقيه بيضرب من تحت لتحت وعامل في وشك ان هو بيحبك. وبنيت لي حاجات كتيرة الشهرين اللي فاتوا والسنة دي. ويمكن لما انا فتحت المكتب بتاع جمصة الفرع التاني، في حد عزيز عليا يعني كان يقول لي ايه، انا نفسي اشوف لك يافطة متعلقة هنا مثلا في جمصة او في المكان الفلاني. فتحت المكتب وعلقت اليافطة، اقسم بالله ما قال حتى الف مبروك. واقسم بالله كمان حاسس ان هو متضايق ان انا فتحت المكتب اصلا في المنطقة دي. ففي ناس هتلاقيها بتقول لك انا بحبك وانا معاك وانت مش عارف ايه وانت بس هما مش بيحبوك. فلذلك حرص دايما من اللي حواليك. بالنسبة برضو لحاجة تانية، لو انت وصلت لحاجة وصل لها وانت ساكت، يعني ما تعملش ضجة ولا تعمل حساسية ولا اي حاجة. انجح في سكوت، يعني ما تخليش حد يعرف عنك حاجة، لا حلو ولا وحش، خليك كده مستخبي، اختفي. يعني بص، الحاجة اللي تقدر تعملها من غير ما تتكلم ولا تعلن ولا اي حاجة اعملها عشان ما تبصش، لان في ناس لو شافوك بتوصل هيعقدوك في حياتك. برضو من يمة المشاكل، الواحد بيتحط في مشاكل طبعا وبتتفرض عليه المشاكل، فانت لو دخلت في حاجة معينة، يمكن انا دخلت في مشكلتين الشهرين اللي فاتوا دولت لسه لحد الان ما خلصوش، اتعلمت منهم برضو حاجة. وبرضو يعني مع ناس قريبة مش مع ناس غريبة. لو انت سبت حقك وما دورتش عليه هيتاكل. في ناس بتستحل حاجة الغير وبتستحقها، واللي هيصعب عليك هيفقرك. يعني مثلا لو انت بتقول ده غلبان، ده مش عارف ايه، ده انا هسيب له، ده انا هعمل له، هياكلك. وفي بعض الاحيان هتيجي تطالب بحقك هيقولك انت مالكش حاجة عندي. لذلك انت اضرب بكل ما استطعت من قوة، ودايما خليك عارف امتى ما تبقاش طيب. يعني في وقت مناسب كده لازم تستخدم قوتك بكل طاقتك، يعني بكل ما ربنا ادالك من قوة تدي على دماغ اللي قدامك، لانه هو مش هيرحمك. ولو انت دخلت في مشكلة ما ترجعش سنتي ورا حتى عشان يهبطك. يا تموت وانت على حقك كده وانت في مكانك، يا ما ترجعش ورا خالص. لذلك في مثل بيقولك ايه، تعلم ان تخفي مخالبك ولكن اعرف متى تستخدمها. يعني انت دايما عارف قوتك ومبينها للي قدامك، بس في نفس الوقت
استخدمها وقت الضرورة، ما تقولش لحد انا قوي، لا خليه يشوف على ارض الواقع. لذلك الفترة الأخيرة يعني لو الواحد كان ضعيف وكان راجع سنت ورا كان الدنيا باظت خالص على الآخر يعني. وفي ناس هتنصف الضعيف لمجرد إن هو ضعيف، مش لمجرد إنه له حق. يعني أنت واحد مثلا ربنا كرمك، واحد مش محتاج، هيقولك ما تسيبهوله يا عم، إيه يعني هو يفرق معاك في حاجة؟ ابعد يا عم عنه، يعني مش لازمة. لا يا عم ده حق، مش عشان هو ضعيف أنت هتنصره عليا أو يعني هيجي على قفايا، فاهم؟ ففي ناس لازم تشوف قوتك وبعد كده خدها على حجرك عادي. ولو انت دخلت مشكلة ولقيت اللي قدامك قليل الادب، خليك قليل الادب اكتر منه. ولو انت قعدت في قعدة ولقيت الناس محترمة معاك، خليك محترم اكتر منه. سيبك بقى من البدلة وسيبك من الشهادة وسيبك من الكلام ده. انت اتحطيت في مشكلة، يا تكون قدها يا خلاص انت كده هيمسحوك بالاستيكة. فالدرس المهم قوي، مادام انت اتحطيت مع ناس وحاسس ان هم قلالات الذوق وقلالات الادب، خليك قليل الادب وقليل الذوق اكتر منهم. لقيتهم محترمين شيلهم فوق دماغك وبس. اتمنى السنة الجاية كل الناس يا رب تحقق كل اللي نفسها فيه، واللي فات فات واللي عدى عدى، واهم حاجة ده هو اللي يتغير. مادام ده اتغير يبقى كل حاجة هتتغير. ومفيش حاجة بعيدة عن ربنا مادام الواحد بيسعى. وده اللي انا حبيت اقوله، وربنا يسعدنا جميعا ويجعلها سنة كلها سعد ونجاح، وربنا يبسطنا كلنا يا رب ويرضينا.